تعرف ليه الذكاء هي أذكى نظام اقتصادي في العالم؟ أغنى 1% في المية في العالم بيمتلكوا أكتر من 40% من ثروات العالم كله، وكل يوم النسبة بتاعتهم بتزيد أكتر. لكن تخيل إن في سيستم اقتصادي متصمم إنه يضمن توزيع الثروة بطريقة ذكية ومستدامة، والسيستم ده موجود بقاله أكتر من 1400 سنة، وهو الذكاء. خليني اقول لك دلوقتي ليه الذكاء هي سيستم اقتصادي ناجح جدا بيساعد جدا على ازدهار البلاد والاوطان. اول حاجه ان فلوسك بتتحرك مش بتتكدس. الاقتصاد عشان ينمو الفلوس لازم تفضل في حركه، ما تفضلش متجمعه عند فئه معينه بس. والذكاء بتجبر الفلوس على الدوران، لانها بتاخد جزء صغير من اموال الاغنياء وتضخها في المجتمع، وده بيخلي الاقتصاد دايما شغال. تاني حاجه الذكاء بتساعد فيها ان هي بتكون ضد الفقر المستمر. مش صدفة إن نسبة الذكاء 2.5% بس، لأنها محسوبة بحيث ما تأثرش على الأغنياء، لكنها تساعد الفقراء إن هم يخرجوا من دايرة الفقر. تالت وآخر حاجة بقى إن فلوسك دي هتلف وترجع لك أنت تاني. لما بتدفع زكاتك الفلوس دي مش بتختفي، هي بترجع لك في شكل اقتصاد أقوى وأسواق أكبر. بمعنى تاني إن الأغنياء بيكونوا من أكبر المستفيدين بنظام الذكاء ده، لأن هو بيخلي المجتمع على طول مستقر وعلى طول في حركة، والسوق بتاعهم بيكبر، وده بيزود فرص الاستثمار والنجاح. أنا كريم حنفي، سلام.